عليكم. وعليكم السلام، تفضل. يا خويا، احنا جماعة السحور. جماعة السحور. اه، جماعة السحور. مرحبا خويا. مرحبا بك اخويا، مرحبا هاي بك. ليك اه. مرحبا بك في الجزائر. ان شاء الله خويا، رانا بعاد، انا حاب نروح لتندوف، ما حبش نروح للجزائر، حاب نروح للجمهورية الشقيقة. لا، كي تندوف كي الجزائر، احنا ولاد الجزائر كامل اخويا. اه خويا، les Mercedes اللي كاينين في تندوف والله ما تشوفهم في جهة اخرى. كاين matériel الحمد لله. اه، ال matériel تاع تندوف وحده. السي خونا على بالك راح دار فيديو لتما حاير على بالك عين. ليبيا يدخل partout. اه، من البوليساريو، يعطيك الصحة، surtout من البوليساريو يدخل غير الخير اخويا. والله غير الحمد لله. الحمد لله اخويا، ماشي جزائريين بصح يدخلوا لنا هما ال matériel، حنا ماشي رجال، هما الرجال، هما رجال شوكر ماهوش في بلادهم يدخلوا لنا ال matériel وانت عاجبك الحال و normal. matériel في البلاد كاين، احنا ما خصناش matériel، احنا خصنا matériel ما خصناش اخويا شوقي. دروك حنا مانيش فاهم كي تهضر في ال live تاعك، est-ce que آه ماشي خاصك، اسمع، روح قول لها للناس اللي يضلوا في les groupes وفي الفيسبوك ويعيطوا وعطيونا طوموبيل وحابين نشريو وخليونا ندخلوا السيارات، وهو لازم درك يروح عند البوليساريو يرخسوه لانهم هما شوكر تاع البوليساريو والجزائري يرخص امامهم، وانت طالع و normal، عادي، ال matériel يجينا من البوليساريو وتقول فيها وعجبك الحال. ها مين راح يدخل ال matériel هذا؟ مين راح يجي؟ كاش ما عندنا l'usine. يجي من عند لاجئين، عمرك شفت لاجئين يبيعوا ال matériel لولاد البلاد؟ الجزائر غير نشرو حنا، دراهم كاين، ticket كاين. وين تشري وهو شراها بدراهم الجزائريين؟ انت وش بيك؟ منين هو ليه الدراهم؟ او يشري بدراهمك ويبيع لك بدراهمك. اذا كنت قادر تشري انت، شكون الجزائري درك اللي يقدر يشري السيارات؟ الناس راهي تضل من الطايشه، يضلوا يقول لك السيارات غاليه، شكون يقدر يشري؟ رب عائلة درك واحد طلع معنا قال لك انا راني نحلم، راني نبات نحلم، ما نقدرش نشري. كذب عليك، كذب عليك، كذب عليك، يقول لك نحلم. شوف، هذه تاع جماعة الزيت وجماعه اسمع حنا، اسمع انت اخويا، قسما بالله لازمك تروح تداوي parce que انت شوف نتايا راك على بالك باللي واش راهو نقول واش راهو قال هذا خونا اللي قال لك نحلم بالسياره، راهو عنده الحق، بصح راك تنفي parce que راك تقول راهم يشوفوا فينا العالم والكائنات الفضائيه، لازمني نقول باللي كلش راهو bien، او واحد ما يصدقك خويا. بصح دوك راهم الجزائر يطلعوا. او واحد، اسمع، او واحد ما يصدقك، واحد ما يصدقك. بلادنا اي بلادنا Côte d'Ivoire، Côte d'Ivoire عندو Côte d'Ivoire، ام الناس على بالهم، ام الجناس كامل على بالهم باللي بلادنا مزبلة. او غير برك اخويا راك تبهدل في روحك. او يقول الجزائر اخويا عظمى. بلادنا بزباله، شكون اللي راه يقول بلادنا عظمى؟ شكون قال عظمى؟ عظمى، اكذب عليك، يقول لك هذه لا لا شوقي. اسمع، نقول لك واش قال لافروف وزير الخارجية الروسي ولا ما نقول لك؟ لا وزن لا هيبة لا مواقف على الجزائر، قالها وزير الخارجية الروسي. خويا اك ما تكذب على حتى واحد، راهو كل واحد، شوف، راهو كل جزائري، حتى هادو انصار النظام اللي طلعوا، وانت بالك ماكش من انصار حتى حاجة، انت راك حاط باللي انت راك وطني، انت ما راكش وطني، انت راك عدو تاع الجزائر parce que انت راك تكذب في الواقع. ما نكذبش. اللي يحب بلادو، اللي يحب بلادو واللي يحب مصلحة بلادو يطلع يقول الحقيقة باش يغير. هذه ماشي مليحة هذه، كيما راك انت تقول، انت راك عايش في فرنسا ورانا عايشين في فرنسا ونهضروا بلادنا ماهيش مليحة. voilà، راك عايش في فرنسا وزيد تقول لي من الاول لي سهلة تشرك الفم من بعيد. انا قلت تبون. في فرنسا حنا نشاركوا. انا بصح في فرنسا، انا كي نخرج نشوف الطريق مقدوده في فرنسا، نشوف الامور تمشي مليح، نقول ايه لو كان غير جات بلادي ما كانتش بلادي مزبلة وكانت كيما فرنسا. هذا وين راح démarrer 2024، هذو بداو يخدموا. ان شاء الله démarrer خويا، شكرا لك. راك بديت، راك قلت باللي بلادنا مش مليحة درك وراك استعرفت، على الاقل راني عاونتك باش توصل الى مرحلة من الادراك. رانا نخدموا فيها. شكرا خويا العزيز، يعطيك الصحة. على خير. شكرا لك. يا ولا باس كي نتقدموا شوية هكا في النقاش لاباس، كي ولا يقول راهو صح بلادنا ماشي مخدومة، منين مخدومة صافي. الزوله. الزوله يوما، مرحبا. هذو اللي راهم يضربوا، السلام عليكم كاع، صحة رمضانكم، صحة فطوركم. هذو اللي راهم يهضروا ما يخموش براسهم، ما يخموش بعقلهم، يخموا بكرعيهم. هذو يعبدوا العباد، هذو ما يعرفوش واش راك تهضر لهم، ما يلحقوش الافكار. هذو كيما هذاك اللي دار la photo تاع باباه ولا تاع خالو ولا ما على باليش شكون، سيد مات مازالهم يبكيو عليه. بلادنا يدي فيها الواد، يقول لك بلادنا راهي مليحه. الشعب راه يبكي، الشعب بلاد القبايل شعلوا النار partout de A à Z. واحد ما نطق، واحد ما هضر. يتهاوشوا على الحليب، يتهاوشوا على la poudre، ما على باليش كاع، يبقاري ويقول لك الدنيا راهي تموت في البحر، الناس راهي تموت، يقول لك بلادنا مليحه. وراهي مليحه؟ علاش الناس يتحرق؟ علاه طوموبيلات كيما راك تقول طوموبيل، واحد maçon مسكين ما يقدرش يلحق طوموبيل، عنده اربع دراري، يخدم على دراري ولا يخدم يبني ولا يجيب القفه للدار. يا والله الناس عادت ما ترقد، حكاية الطوموبيل هذه والله ما يرقدوا، يبات يحلم، يقول لك لو كان برك ندير هكا حويجه صغيرة ماريتي ولا لولادي، ما يقدرش. يعطيك الصحة، وندي ولادي يحوسوا، ما يقدرش يلحقها. وهذا يطلع بوجهه صحيح يقول لك رانا نخدموا البلاد بدات 2024. هذا ما على بالوش باللي عندنا 24 سنة رانا نعيشوا ال même حكايه. الرئيس ميت، عاود جيب واحد اخر، نفس المجموعه. ما فهموش واش راك تبعت لهم في ال message. هذو ما يفهموش، يخمموا بكرعيهم، حاشا السامعين. ما يفهموش وما يحبوش واحد يهضر الحقيقه، يخبيو الشمس بالغربال. كاع على بالهم الجزائريين، كاع على بالهم، غير اللي يحب يهرب من la vérité. كاع على بالنا واش كاين في البلاد، كاع على بالنا. علاه رانا ما على باليش وين ولا Parce que ربطوا لهم، دائما نقول الوطنية بانها تغطي على واش كاين في بلاد. كاين الوطنية ماشي هيك، الوطنية هي تقول واش كاين باش نبدلوها، باش الناس ما يضحكوش علينا، ماشي تضلوا تغطيو. Mais هذو كيما راني نقول لك يغطيو الشمس بالغربال، هذو يعبدوا العباد. ماشي قال وقيلا يحسبوا انت راك تقول هكا تكره بلادك. هذو ما فهموش باللي نحي عليا العباد هذو اللي كلاو البلاد، اللي بهدلوا بالبلاد. باللي كيفاه عندنا الرئيس في عمره 90 سنه، اللي حاكم العسكر 90 سنه، وديما هما، ديما هما héréditaire. ثم يروح هذا يرجع هذا، يروح هذا، ديما رانا كيف كيف، ديما le même plan. يعطيك الصحة خويا العزيز. يا خويا لو كان تعمر راسك بزاف بهذو هاو راح يطرطق راسك، غير بالعقل كثر. ما لازمش الواحد يعمر راسو بهم، لازم الواحد يشرح لهم واش كاين. يا خويا ربي يعاونك، واش رايح نقول لك يا ما فهموش. تنميرت خويا العزيز، merci beaucoup، يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. مرة صحة. ميرسي، يعطيك الصحة.